طيب خلينا نطلع اذا على ال kinematics، more advanced kinematics. اذا ال intermediate kinematics، هلا اللي حكينا عنها الحالة واحدة من ال kinematics كانت rated speed attained in one floor journey، وهاي راح نسميها case 1 او condition 1 اللي هي rated speed attained in one floor journey. والرسمة تبعتها بتتذكروا رسمناها بهذا الشكل. فكان عندي في فترة معينة يكون في تسارع، فهاي الفترة هون عندي هذا الجزء وهذا الجزء وهذا الجزء. هون عندي ال acceleration عم بتزيد، هون ال acceleration constant، هون ال acceleration عم تنزل، بعدين بتصير ال acceleration zero، بعدين بمشي فترة معينة at rated speed. فهي اللي هون I've attained rated speed، يعني وصلت ال rated speed اللي هي ال rated speed عادة بكون اللي بحكمها المحرك، عندي محرك وحطيت محرك وحطيت كل ال equipment والاجهزة، وبعدين بنرد بننزل هون. اذا هاي rated speed attained in one floor journey. لكن فعليا بصير الان راح الاقي انه في بعض حالات يا اما السرعة بتكون اعلى او المسافة اقل، فاذا قلت المسافة او ارتفعت السرعة ببطل اقدر اوصل لل rated speed in one floor journey. هذا بخرب علي معادلة ال round trip time البسيطة اللي كنا ماخذينها هناك. فراح يصير عندي هون case 2 ويكون عندي rated speed not attained in one floor journey but rated acceleration is attained. يعني بوصل ال rated acceleration بس ما بوصل ال rated speed. وهاي الشكل تبعها بصير مثلا لو بدي اعملها superposition على ال curve الاصلي اللي موجود هون، راح يكون عندي مثلا هي هون بس بتزيد ال acceleration بنفس الشكل. هلا ال acceleration وصلت سرعتها، مش وصلت الخط المستقيم هون، ما دام وصلت الخط المستقيم هون معناها ال acceleration وصلت سرعتها. عند نقطة معينة هون لأنه المسافة قصيرة بضطر إني ألف، يعني أنزل من هون أمشي بهذا الشكل هيك وأوقف. بهاي الحالة rated speed is not attained، صار عندي speed أقل لأنه المسافة اللي عمالي بقطعها أقل، بالضبط صغيرة من هون، فهاي لكن ال rated acceleration attained. هلا هدول إذا بدنا نطلع عليهم نقدر نرسمهم بالشكل التالي. لو جينا رسمنا هون ال jerk، فخلينا ناخذ مثال، راح اخذ مثال عليها. خلينا احط اول شيء ال third case. ال third case نادرا ما تصير بس راح نكتبها هون. ال third case بتكون المسافة قصيرة لدرجة case 3 اللي هي neither rated speed nor rated acceleration is attained in one floor journey. صعب نرسمها هون بس راح احاول ارسمها بلون مختلف. لو رسمناها بلون احمر هون راح نشوف انه حتى بضطر انه الف وابدا اعمل deceleration قبل النقطة هاي، لانه عند النقطة هاي ال acceleration attained its rated value، rated acceleration، فراح اضطر اعمل شيء زي هيك. طبعا هاي احتمال انها تصير عندنا بالنظام very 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 unlikely. هلا راح نشوف ليش احتمال انه تصير عندي هاي الحالة. فمعظم الحالات اللي فعليا بصيروا هم الحالتين هدول، اللي هي rated speed attained و rated acceleration attained. يعني هون ضمنيا احنا ايش عم نقول؟ مش بس ال rated speed attained، ضمنيا ال rated acceleration. اثنين attained in one floor journeys. هذا هم الثلاث حالات اللي بدنا نركز عليهم. احنا لحد الان ما اشتغلناش غير بالحالة الاولى.